الصوت والبحة وكثر التعابير، صوت الياه الحين بزعج اذاني، من زين صوته فز قلبي كما الطير، وتشنقت عروق جسمي بمكاني. يا ناس صوته مثل صوت العصافير، الليل يا من غردوا باللحاني، عليه لدغة صوت مثل تعابير، في كل كلمة قالها في ثواني. وانا لياه الحين ما شفتها غير، في صوتها الخادر يهيط كياني.